كل يوم نفس المعركة الصبح، صوت المنبه، ايدك بتتمد للتليفون، سكرول، اشعارات، تيك توك، اخبار، مقارنات، قلق قبل ما رجلك حتى تلمس الارض. عقلك خلاص اتسرق. الدقايق الاولى من يومك بتحدد يومك كله، وده مش كلام تحفيزي، ده علم. اول ما بتصحى مخك بيكون في حالة خاصة، قابل للبرمجة جدا، زي ارض لسه ما اتزرعتش. اول حاجة بتحطها فيها بتكبر. لو بدأت اليوم بقلق، بتشتت، بمقارنة، يبقى يومك كله هيمشي كده. ولو بدأته بهدوء وتركيز ووضوح، نفس اليوم يبقى مختلف تماما. في هرمون اسمه الكورتيزول، الناس فاكرة انه هرمون التوتر بس، لكن الحقيقة هو اللي بيصحيك. بيرتفع طبيعي الصبح ومع الضوء، لكن لو صحيت متأخر او في ضلمة او على الموبايل، الاشارة دي بتتضرب، فبتبقى طول اليوم مخنوق، مش مركز، حاسس بتقل. خليني اقول لك حاجة مهمة، اللي الرسول صلى الله عليه وسلم بيسميه بركة، العلم بيسميه دلوقتي peak brain performance، يعني ذروة أداء المخ. وفي حديث شريف الرسول صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لأمتي في بكورها. ده مش صدفة. أول ساعات اليوم هي أقوى ساعات مخك، لما تضيعهم أنت ضيعت أفضل نسخة من نفسك.